السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ مبروك عواشركم رمضان. جيناكم بواحد شوية ديال الزميطه اقتصادية وزويونه، ما فيهاش تكلفات بزاف. وانتم تشوفوا معايا المقادير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد وصحبه محمد اجمعين، عليه افضل الصلوات على الحبيب. اليوم جبتكم واحد الزميطه غنديرها ب l'acajou، كتجي بنينه وواعره. المهم انتم تشوفوا معايا المقادير. بسم الله. هنايا عندي القصعه فاش غنحط المقادير، هما هادو. غنحط بعدا الدقيق هو الاول. هنايا عندي ال force بعد ما حمرته وغربلته، هو هذا. عندي هنايا كيلو ونص. هنايا عندي نص كيلو ديال الدقيق ديال القمح الكامل، حمرته وطحنته حتى نيلته مزيان، هو هذا. ها هو تنيلته مزيان. جوج كيبان لكم عين كحز لكم هنا. انا عندي حتى درت فيها شوية ديال الشوفان بعد ما حمرته، درت واحد 250 غرام ديال الشوفان. وهنايا القمح درت نص كيلو، وهنايا درت الشوفان درت واحد 250 غرام بعد ما حمرتها وغربلتها حتى نيلتها مزيان. هي هادي. هنا عندي نص كيلو ديال الكاوكاو، كلشي كنت وجدتو، درت له السلوفان على ما نبغي نخدم. هما هادو. دابا عاد كنحل. هنايا عندي نص كيلو د الكاوكاو بعد ما حمرتو وطحنتو، ما طحنتوش مزيان، خليته بحال الكسكسو، هو هذا. وعندي هنايا نص كيلو. عندي نص كيلو ديال اللوز، هو هذا. حمرته بقشرته حتى هو، ما طحنتوش ما نيلتوش، هو هذا. طحنته بقشرته نص كيلو وطحنته، هو هذا. ما طحنتوش مزيان مزيان ولكن شوية، هو هذا. هنا عندي الجنجلان حتى هو، هنايا عندي اكثر من نص كيلو. في total درت كيلو ونص ديال الجنجلان، هو هذا. هذا هو هذا ما عرف حيت داير على جوج بلايص، ما عرف. هو هذا حتى هو بعد ما حمرته. هنا عندي l'acajou، هنا عندي l'acajou، عندي هنا دايرة كيلو د l'acajou، ها هو. هنايا عندي l'acajou، هو هذا. انا دايرة كيلو د l'acajou، داكشي باش قللت اللوز. هنايا عندي l'acajou مع الجنجلان، علكتهم شي شوية بواحد الكاس د الزيت البلدية وعاود طحنتهم مزيان. هما هادو. كمل. هنا عندي واحد الزلافه ديال الجنجلان خليتها صاينه، هي هذه ما طحنتهاش. هنا عندي واحد 6 الكركوبات ديال المسكه الحرة طحنتهم مع واحد شوية ديال السنينه. هنايا عندي 2 معالق ومعلقة كبيرة ومعلقة كبيرة. عندي هاد التوأم ديال النفع البلدي والنفع البستاني وواحد الحلاوة، هما هادو. وهنا عندي 2 معالق كبار د القرفه، هما هادو. وصافي. ايوا دابا هادشي اللي كاين. دابا الروان جاني هادشي صغير، صافي ندخل شي فشي ونرجع عندكم. تندخل مزيان ونرجع. صافي هي بعد ما جاتني كثيرة نقصت. هي بعد ما خلطتها دخلت النواشف، جاتني كثيرة بزاف ونقصت، حتى خلطتها مزيان ونقصت، حيت ما غاديش تقدني، خصني شي حاجة كبيرة. هاد القصعه جاتني شوية صغيرة. المهم هانتي هنايا عندي شوية الزيت النباتية مع الزبدة نوازيت. بسم الله. درتها شوية دافيه باش ما الزبدة ما تجمدش. المهم انا غادي نعاود ندلكها مزيان، راكم عارفين الزميطه كتبغي تدليك، غندلكها مزيان ونرجع لكم. بنات هي الزميطه ديالي بعد ما دلكتها مزيان، وراه ما نسيت ما ذكرتش معكم قبيصه ديال الملحة وسكر glacé نسيتو، درت هنا في داك القوام اللي درت ماشي كله، تقسمته درت كاس ونص، درت كاس ونص. وانتم كتبقى الحلاوة على حساب، ها نتوما شكلوها كي بغيتو، عجنوها كي بغيتو، دلكتها مزيان وعاد زعما درتها ما باتت ما والو. ها انت درت بها هذا الشكل هذا، عطاني الطوع وكلشي مزيان، وغادي تزيني عادي وصافي. وهنا درت شوية الجنجلان وشوية اللوز وشوية l'acajou، وانتم انا غير توفر لي l'acajou قلت راه نجربها، mais جربتها جات واعرة. وهنايا انت بغيتي ديها فردية ولا بغيتي ديريها لجو الضياف، بغيتي مثلا ديري كل واحد تحطي له بوحدو، اي مرشم تقطعي به، اي مرشم كتقطع بسهولة. هانتوما شوفوا كي جات واعرة البنات، واعرة مذاقا ولا شكلا. ياك ما درتش فيها 2 كيلو د اللوز، ولا واخا درت l'acajou راه تقريبا 2 كيلو ما بين اللوز و l'acajou، ولكن جات واعرة، جات بنينه ومعلكه. وما كنديرش فيها العسل، انا ما كنديرش في الزميطه ديالي العسل، لحقاش العسل مع المدة كتقصحها وكتكورها وما كتخليهاش معلكه زوينة. انا ما نديرهاش كما كانت العسليه زوينة خايبة، ما نقدرش زعما يا السكر يا نقولوا حره، ما كنديرهاش لحقاش الا درتها في الاخر كل ما كطال كل ما كتكور وتقساح وكتولي غير كواير محطوطين، خصك تذوبيها ما عرفت باش ما تذوبلكش. انا كنديرها هكا، كندير شوية الزبدة، هذه درت فيها شوية الزبدة، شوية الزيت البلدية وشوية ديال الزيت النباتية. ديك النباتية سخنتها مزيان حتى سخنات ولحت فيها الزبدة ولات بحال ال noisette. ها انت وهذه عاوتاني شكلتها هكا، درت لها غير شوية ديال l'acajou على وجهها هكا صافي. هي هذه وجات واعرة واعرة، وشكليها كما بغيتي وعجنيها كما بغيتي وديريها. هذا عاوتاني درت هذا في ال moule ديال الكيك وصافي، وشكلتها شي شوية د l'acajou، شوية ديال ال noisette، شوية ديال اللو ديال L'acajou مهرمش هو هذا. صافي هادشي اللي درت. هانتي نقطعها معكم وتشوفوا الشكل ديالها كي كيجي واعر واعر واعرة واعرة في الشكل ديالها، والله حتى واعرة. هانتي راه باقا ما ارتاحت ما والو، هانتي شو كي جات واعرة واعرة جات. هذا هو الفيديو ديالي ديال الزميطه ديال هذا العام. ان شاء الله يا ربي تبلغنا رمضان لا مفقودين لا فاقدين ولا مفقودين، يا ربي يا ربي، ونصوموه بالهنا ونصوموه بالعبادة والدين والتراويح، وراكم عارفين. والله يجعل ربي تقبل منا ومنكم ان شاء الله يا ربي. المهم هذه هي الزميطه ديالي ديال هذا العام اللي شاركت معكم. العام اللي ما درتهاش، وهذا العام اللي درتها بهذا الشكل قلت راه نشاركها معكم. جات واعرة لا شكلا ولا مذاقا. انت هي درتها فردية، درتها في moule ديال المسكوته، هي هذه ديال الكيك، ودرتها في هذا الطبسيل عادي، ودرتها في هذه. بغيتي ديها شي حد ولا بغيتي تعطيها شي حد ولا اللي كيخدم les commandes ولا، حقاش هي راه صعيبة شوية الزميطه في الخدمة، كتبقاي تخدمي. بغيت نحلها مبغاتش تحل ليا، قاصحة شوية. المهم هذا هو الفيديو ديالي ديال الزميطه ديالي هي هذه. شوفوا لنا الفيديوهات القدام على ما نحط لكم جداد، والى اللقاء يا ربي. نقدروا نديروا شي شهيوات في هذا رمضان ان شاء الله يا ربي، ونشجعوا معكم. راكم عارفين باش التصوير صعيب شوية كياخذ الوقت. يلا.